السلام عليكم، مرحبا بكم les fans تاعنا، ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير. بوتيك ماجد المنار، centre commercial المنار تيبازا. نعاود لكم بالعربيه، المركز التجاري المنار تيبازا. Bon، الحانوت تاع خونا ماجد راهو جاي عند الدخله، الدخلة تاع الدروج، الدخلة تاع الدروج، يعني الدخلة الكبيره. سنا ما كاين حتى واحد هنايا. ايوا انا جبت لكم ال matériel، الله يبارك. Bon، هاي الدخلة تاع الدروج هنايا، quatre chemins، ال marché راهو هنايا. Bon، عندنا هنايا بوتيك المدير sur la droite، عمي صالح sur la droite ثاني، عندنا enfant المنار l'équipage زينه، عندنا يوسف شوز، عندنا خونا امين ملهيه، وعندنا بوتيك ماجد في ال fond، boutique رحيم عزيز، الله يبارك. كاين arrivage جديد، نتوما ما عليكم غير تبارطاجيو لنا ال live، partagez في les groupes، partagez مع صحاباتك في الماسنجر. المهم نسحقوا من عندكم ال partage اليوم. اذا تبغونا بارطاجيو ال live، اذا تبغوا بوتيك ماجد ومتهلي فيكم بارطاجيو ال live. كان بضاعة ما شاء الله، normalement كاين les gilets، كاين les pulls تاع الشتاء، اللهم اغثنا. خونا يوسف ربي يتقبل ان شاء الله. يوسف شوز، مرحبا بكم كامل. Bon، رانا نفتحوا من 9:30 تاع الصباح، من 9:30 تاع الصباح حتى مور المغرب قريب العشاء، والجمعة نفتحوا بعد صلاة الجمعه. مرحبا بكم كامل، max de partage. بسم الله ما شاء الله، نبداو منا صاحبي. او عندي جمهور في الله. الله يبارك، الله يبارك. السلام عليكم، مرحبا بكم، toujours معكم ماجد وحياتي. جبنا لكم اليوم، جبنا لكم les pulls بزاف و les و les gilets، ايوا. نهار الاربعاء كاين arrivage جديد. arrivage جديد. Bon، gilet ما شاء الله. الله يبارك، تحفه، les poches. Très bien، ب les couleurs. كاع disponible، جاي standard لباس. تشوف. ما شاء الله، الله يبارك. قماش ما شاء الله. الله يبارك، السلعه. Finition ب les poches. انا كتتكلم. Dédicace خونا كريم امن 300 mille. Deuxième motif. Sécurité العقل. هذا فيه 4 boutons. Les couleurs كاع disponibles، ال vert تاعو. الله يبارك. مدام. راني ندير في ال live دقيقة دقيقة وجوج، les couleurs كاع disponibles. ما شاء الله. 250. جاي في السوق الموديل. ما شاء الله. شوف، الله يبارك، tissu تاع فوق. هذا شحال؟ الله يبارك، 250. Bon، هذا troisième motif، شوف كيف يجي، اسمع لي، شوف ورده هنايا، ورده في ال manche. سلعه magnifique. ب les couleurs. جاي standard. السومه؟ لباس ما شاء الله، 250. 250 عند خونا ماجد. Disponible madame، ديري la Partage، partage، partage. البطحه، البطحه الكبيرة تاع ماجد. ما شاء الله. هيا نستناو في les commentaires تاعكم، نستناو في ال partage. الله يبارك، gilet في الطويل. الطويل ما شاء الله، ب les poches او قسم العالميه. شحال السومه هذا؟ 250. Les couleurs. Les couleurs كاع disponibles. ال vert، gris، الله يبارك ما شاء الله. تراهم لك les couleurs. ما شاء الله. وري لهم الحطه. الله يبارك. تحب الحطه ما تجيش المحطه، toujours on est là comme d'habitude. Gilet ما شاء الله، اختي واحد. ما شاء هذا موديل واحد اخر. Qualité، الله يبارك. شحال السومه هذا؟ Standard لا من 470. Standard شحال يلبس هكذا؟ يلبس حتى ل 48. Les doudounes قصار، كاين مازال les doudounes قصار. Les doudounes نهار السمانه الجاية ان شاء الله. ان شاء الله، ان شاء الله. عاود لي السومه تاع هذا، السومه تاع هذا. 470. 470 هذا. اه، الله يبارك. وهذا الموديل. موديل هذا اللي فيه هنايا. اه. ب les poches اختي، gilet. ما شاء الله. اه، واعر واعر. الله يبارك، ما شاء الله. الله يبارك، les couleurs كاع on est là. الله يبارك. Motif. ها سلعه وسومه كي تجينا. Dédicace محمد يوسف، يعني درتو dédicace صح. زيد صاحبي. ها شو صاحبي، عندنا هذا ال gilet واعر. ها قالت لك، واش قالت لك هذيك؟ اصبر نعاودو. Les doudounes قصار، ها bon، كاين هكذا في gilet. Gilet. Gilet doudoune. اختي، لا السمانه الجاية باذن الله يدخلوا كاع les doudounes، يدخلوا فيستا تشين، يدخل كلشي. الله يبارك. اللهم اغثنا غيث. امين امين يا ربي. ها الله يبارك. شحال السومه هذا؟ 250. ال vert on est là بالطويله. كاين plusieurs motifs. حياتي والله غنقلش. طويلة قصيرة بالقفالي. انا بقات حبه التاليه، ما شاء الله مشانا بزاف. ها شحال هذا؟ 250. 250. ها. ارواحي تقلشي مادام، ديري l'affaire جديد كاين. شو هذا الموديل، الله يبارك. موديل ما شاء، coton، vrai coton. هذا شحال؟ 250 الموديل. 250. les couleurs كاع on est là. اتقل شيء يا مدام. اتقل شيء ورواحي tricot ال modèle. البي. arrière ولا نبداو؟ روح. منا ابدا. ونروحو ابدا ابدا منا وروح روح. هكذا ونبدا. ايوا، شحال gilet؟ واش من gilet؟ درنا كاع les prix. بزاف اختي، ادخلي تبعينا في الفيديو. 250، 300. bon، نروحوا لل pull دركا. pull ما شاء الله، les couleurs. فيه العفسة منا في ال manche. بالتالي ها وري لهم ال modèle، on est là، ها الله. شحال ال pull هذا؟ 250. 250. شوف ال col تاعو في الله. البضاعة. يبارك، ما شاء الله. تزهاو اللي كانت grande taille كاين اختي. عبدو خويا عبدو. عبدو، الله يبارك، ايه العقوبة خويا كبسوله. العقوبه، صاي تزوج صاحبي. إيه، كبسولة. نعاود بالبركه. هذه dédicace هذه تاعي وحدي. بالبركة كبسوله. بالبركة كبسولة خويا، ها العقوبة اليه اودي. ديري تفضل. اه يا كبسوله. نقولوا بالبركات المثاليه، الموديل ربي يهنيه. ان شاء الله ماهوش يشوف ال live هذا. ان شاء الله ماهوش يشوف ال live. كبسولة بالبركه. deuxième، علاش لا لا. حي. لا نقولوا. ال pull ما شفتش هذا وين جيت، معليش اخت، كي غير يخلص ال live عاودي شوفي، ماشي مشكل. شحال؟ هذا السومه ما على باليش. كلفتها لي الموديل. شحال السومه هذا؟ 250. 250. إيه. bon، la prochaine ان شاء الله، ال live الجاي ندير l'option تاع اللي تكون تشوف في ال live تقدر تعاود تولي marche arrière. ايوا، ننسى باش نديرها برك. اعطينا تشوف les détails تاع ال manche. شوف اش جاي هنايا. اعطيني ال détails تاع ال manche. ايوا، صبر شوف نزومي هكذا. ايوا، بالقفله، très bien. كبسولة هاك تشوف عبدو درنا في المشاكل. لا لا واش. هذا شحال ال pull هذا؟ 250. 250. الله يبارك، سلام magnifique، شوف شوف. هذا هذه بالكتبه بال bouton منا. les couleurs كاع on est là خياتي. وا صاحبي. كامل عندنا. إيه. الراس خلاص كي نسخب، c'est bon. العيا دركا، ça y est، fin travail. الله يبارك، بضاعه. اعطيني السومه، اعطيني السومه. 250 الموديل. 250. les couleurs كاع on est là، les couleurs كاع disponibles. شوف شوف ال gris تاعو، ما شاء الله. الله يبارك. هذا واحد tissu خياتي، ما تحكيش كي تجي عند 250. tissu يبانوا لك صوالح بزاف شابين هنا. اختي العزيزه، ارواحي تتقلشي برك. ها magnifique، هذا دار 290 صاحبي. شوف les couleurs كاع on est là، راهم يبانوا صاحبي. واه خويا واه. 290. الهربه الهربه. السلعة كاع الله يبارك. الموديل كاش ما هم يكومونتي وكاش كذا منا. ما les commentaires اللي طلعوا ال moral ما كانش، مش عارف واش ما بيهم. كانش. اه. ما يحبوناش ولا كيفاش؟ لا، راهم لاهيين. الجماهير. راهم لاهيين، راهم يتفرجوا لاهيين بعفايس واحد اخرين. هذا العشاء، مسلسل. ياتي les motifs، les couleurs، هذا 290 كاع disponible، ها. ما شاء الله. الله يبارك. هذا في بضاعة بقوة خياتي. تهدر. هذا جاي standard، tissu تاعو ما نحكوش، كي تجي تمسي بيدك وتعرفي. ها الله يبارك، بضاعة ليك هذا. ربي يقوي الخير. هذا الموديل 250. 250. 250، les couleurs كاع on est là خياتي. مرحبا بكم، كامل عندنا يدير خو. الموديل هذا في الطويل، الموديل شوف. إيه، الله يبارك. arrière. كيش يجينا في يدو. عطينا السومه صاحبي. لبستو. يبارك فيك، شكرا، الله يحفظك. إيه. ال gris. اسنى فيه ال gris. ايوا، ال vert. ال vert. وال rouge. وال rouge وقلب bleu nuit. ايه، وفيه هكذا الموديل. فيها بال blanc ماشي بال blanc. très bien. كيما هذاك. très bien واه. عندنا هذا ال motif كيف كيف، فيه quatre couleurs. هذا قصير شوية عليه. cinq couleurs، cinq couleurs. رانا نشوفوا ساكتين، معليش، المهم. 250. يا اخي عجبتكم السلعه. 250. غباريمو. يا اخي ماشي غير غباريمو، ولا فيه ال gris خياتي، ما باش وراه ال gris تاعو صح فيه. ايو. غباريمو. شحال هنا قلنا صاحبي؟ 250. 250. les couleurs او ال gris تاعو، اي والله هذا وريناه الفوق. très bien. ايه، هذا بقى لنا غير هذا les couleurs، ال modèle. شحال هذا؟ شحال؟ 250. هذا واش بقاو لنا les couleurs فيه خلاص. الله يبارك، سلعه. عندنا هذا ال motif، ال modèle شباب بزاف بال col. شوف كش جاي oversize تلبس، ما شاء الله. السلعة وسومه، ال modèle on est là. ما شاء الله. فيه 4 couleurs، 5 couleurs ولا 4 couleurs. les jupes، les jupes. السمانه الجاية. ان شاء الله، ما شاء الله، الله يحفظك. وعندنا bleu nuit. وعندنا noir ال modèle. أستير. خليه خليه كيما راه، sinon نديرو ال dégât. ها هي الصايره. زيد صاحبي العزيز، هذا ال motif وريناه من هذا، خلاص c'est bon. خونا العزيز، ها ال motif اللي جاي blanc. بال fermeture منا col. شوف. bon، فيه plusieurs couleurs، ال vert وال vert هذا. وال vert هذا. vert حشيشي. وكاين هكذا. blanc cassé. شحال السومه؟ موديل كاع magnifique خياتي، تبعونا. والسومه شحال؟ السومه شحال الموديل؟ والله ما عليك. 250، 250. برك برك، ما شاء الله، شكرا. سلعه magnifique و noir تاعو فيه ال gris. 250. زيد، وين نروح الموديل؟ منا من. وين؟ هذوك الطوال les liquettes. إيه، طوال les هذوك. liquettes كاع disponibles، زادوا دخلوا les liquettes. اصبر، هكذا. خبطهم. هكذا. ايه، تريكو مازال. مازال تحتها، مازال. إيه، مازال، هذا كاع جديد. très bien، ايوا. الموديل تريكو ما شاء الله. هذا motif واحد اخر، موديل واحد الله اخر. يبارك. découpe واحد اخرى. تلبسيه ما تزيديش تلبسيه كاع في حياتك. شحال؟ 250. les couleurs noir هذا في ال foncé. اصبر، تشوف هذا منا زيد. شوف هكذا. les couleurs. واحد، زوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة les couleurs. شحال؟ 250. motif واحد اخر. واحد آخر، هاوليك ال rose. 250. ال vert. ملهيه. ال beige. motif واحد اخر. motif هذا واحد آخر، les couleurs كاع on est là. motif واحد هذا اخر. شباب المود. سلعه top، شكرا، الله يحفظك. شوف، الله يبارك، سلعة magnifique. الله يبارك. وال bleu. ومن بعد الاريور يتبدل هذا الموديل. شو، الله يبارك، سلعة magnifique. motif واحد اخر منا. 250. 200. إيه، ديري l'affaire ها. normalement عندنا live عند بوتيك هشام موراها. ها، الله يبارك. ما شاء الله. سلعة magnifique. زيد. زيد. الموديل هذا ب les couleurs. هذا الموديل، هذا الله الموديل. يبارك، 290 هذا. 290 هذا. les couleurs. بالبابيون. كاع on est là. بال papillon. les couleurs كاع on est là. ما شاء الله. مرحبا بكم كامل، عندنا رانا في centre commercial مانار ديكور. مرحبا بكم كامل، max de partage، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يهبلوا، يعطيكم الصحه، شكرا، الله يحفظك.